تريكات جامدة هتغير حياتك لازم تعرفها الجزء الثالث. أهلا وسهلا بيكم في درس جديد من دروس في أقل من دقيقة. في الفيديو ده بإذن الله هنتعلم مع بعض إزاي نجمع أو نطرح أو نضرب أو نقسم رقم على مجموعة من القيم اللي قدام حضراتكم. يعني مثلا لو أنت عايز تجمع رقم ثابت على المجموعة دي وليكن رقم 6، فالطريقة التقليدية اللي احنا بنستخدمها هندوس من هنا يساوي ونحدد القيمة اللي احنا عايزينها، بعد كده نجمع عليها 6 بالشكل ده. بعد كده هنسحب الخلية يمين وتحت زي ما حضراتكم شايفين. الحقيقة في طريقة أسهل من كده، وهي إزاي تجمع الرقم ده على مجموعة القيم دي. بكل بساطة هتيجي تعمل كوبي وبعدين هتحدد مجموعة القيم زي ما حضرتك شايف بالشكل ده وتدوس على بيس سبيشال، فهندوس على اد وتكرر نفس الخطوات على subtract ومultiply وديفايد، وبكده تكون قدرت بكل سهولة إنك تجمع أو تطرح أو تضرب أو تقسم أي رقم على مجموعة من القيم وبدون أي معادلة وفي ثوان معدودة.